بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم في مادة الرسم الصف السابع. هنتكلم على القطاعات. نفترض ده احنا موجود قدامنا زي كده وعايزين نعمل له قطاع كامل. ده عبارة عن مستوى القطع ضغط على الجسم كده من أوله لآخره. طبعا شكل الجسم ده بعد القطع بيبقى بالشكل ده كده. طبعا الجزئية دي اهي دي القطع. طبعا التقشير ده بيبقى على زاوية 45. هنا ادي الاسطوانة دي الاسطوانة دي في اسطوانة أكبر منها في أسفل الجسم اللي هي اللي تحت دي. بقية الجسم القطاع أهو. طبعا دي الجسم ده قطع نصه اللي هو في اليمين وفي الشمال بالشكل ده. طبعا لو انت بتطلب منك رسم قطاع رأسي كامل زي ما كان في الرسمة ده كده اسمه قطاع كامل، فانت بترسم المنشار. تتخيل المنشار قطع هنا كده في الأفقي، بصيت من الأفقي كده شفت مستوى القطع ده، فنفترض هنا كده مستوى القطع ويعمل لك أسهم كده بتشير إلى المسقط الرأسي، بتدلك ازاي المنشار هيمشي. فانت بتمشي كده بالنقط دي. النقطة دي مش فيها المنشار طبعا ظهر. النقط دي قبل القطع كان ظهر طبعا تبقى ظاهرة زي ما هي. الاسطوانتين دول الاسطوانة الكبيرة الصغيرة والكبيرة الاثنين دول قبل القطع كانوا نقط. لما بيمشي فيهم المنشار بتبص في اتجاه المنشار ويصغروا وتبدأ تخشر حواليه. ده طبعا المسقط الجنبي وده المسقط الأفقي. يبقى انت بنطلب منك ان انت تستخدم مسقط مثلا المسقط الجنبي، وبنطلب منك ان انت تعمل قطاع كامل في المسقط الرأسي. يبقى لازم تتخيل ازاي مستوى القطع بيمشي، يعني بيمشي من اول الجسم لحد اخره. يعني عشان مشي في النقطة دي ظهر، مشي في النقطة دي برضه ظهر، مشي هنا في المستطيل الكبير المربع ده ظاهر. الاسطوانتين دول مشي فيهم المنشار اهو. الاسطوانة الكبيرة والاسطوانة الصغيرة كانوا قبل القطع مختفيين، ظهروا الاثنين. الجسم ده برضه قبل القطع كان مختفي، ظهر النقطة دي، ظهر الخط اهي، والنقطة دي ظهر الخط هنا كده. نفس الكلام النقطتين دول اللي هي دي ودي. يبقى المنشار من أوله لغاية آخره لحد النقطة دي كده ظهر تاني. ده اسمه قطاع رأسي كامل. طب احنا لو قطعنا في الجنب فطبعا ده مستوى القطع في الجنب، ده كده مستوى القطع في الجنب. طبعا عشان تبين مستوى القطع كده في الجنب ده المنظور بعد القطع، ده المنظور بعد القطع. الاسطوانة اهي، ادي الاسطوانة اهي، واسفل الجسم في اسطوانة كبيرة طبعا مش باينة في المنظور هنا، واللحمية اللي في اليمين دي مش في زيها في الشمال الناحية التانية اهي، ادي اللحمية اهي وادي اللحمية اهي. طبعا انت مش بنطلب منك ان انت تعمل منظور بعد القطع، ما بنطلبش منك تعمل منظور بعد القطع، كل ما هنالك ان انت بتعمل القطاع في الجانب. فده الرأسي وده الأفقي وده الجانبي بعد ما حصل له قطاع. يبقى انت بتطلب منك قطاع في الرأسي او قطاع في الجانبي. طبعا عشان تبين المنشار هنا اهو، ادي المنشار اهو، والسهمين بيدلوا على مين؟ على الجنب. يبقى هو يجيلك في الامتحان استنتج الجنبي بعد ما تعمل قطاع، ممكن يديك الرأس والأفق، وبتعمل خط كده وبتعمل سهمين بحيث تبين ان فين ان القطاع اللي في الجنب هنا. طبعا انت بتتخيل الجنبي وبتتخيل بعد القطع اللي مش عامل ازاي. لو اتكلمنا دلوقتي قطاع رأسي اتكلمنا قطاع جانبي. طيب هنتكلم دلوقتي على حاجة اسمها نصف قطاع. ده اسمه نصف قطاع. ده منظور قدام عينك اهو، دي فلانشة. الفلانشة دي هنعمل لها نصف القطاع، يعني في منشار هيمشي كده وفي منشار هيمشي كده. الجزء ما
بين المنشارين هيتشال ويترمي اهو. اصبح الجزئين دول هما اللي هيترسموا. يبقى في منشار اهو على المحور، مش كده على المحور كده اهو، يبقى ده مستوى قطع اهو اللي هو كده على المحور ده. وفي منشار تاني مستوى قطع تاني على المحور التاني ده. ما بين الجزئين يتشال الجزئين. طيب انت بقى ازاي بتبين القطاع ده؟ بتيجي هنا كده في الافقي، ادي المنشار قطع لحد المحور اهو، وادي المنشار قطع لحد المحور، يبقى هنا في مستوى قطع وفي هنا مستوى قطع، بس بتعمل سهم واحد. سهم واحد بيدل ان القطع هنا في الجانبي، يبقى انت تبص الجزئيه دي فين؟ في الجانبي. فانت بتمشي من اول المحور كده لحد اخر الجسم نقطه نقطه. النقطه دي اللي هي اصغر دايره، النقطه دي اصغر دايره اللي هي الدايره الصغيره دي. طبعا كانت نقط زي دي كده، نفس الجسم ده بالظبط، نفس الجسم ده بالظبط في الرأسي وهو في الجانبي، فطبعا كان نقط، فعشان كده عملناها ايه؟ زهرة. اهي يبقى الدايرة الصغيرة ايه؟ زهرة اهي. بعد كده الدايرة الأكبر منها اللي هي دي، اللي هي واصلة بين الخط ده كده، يبقى دي كده أكبر منها. الدايرة الأكبر اللي هي بتاعت الأسطوانة اللي هي الكبيرة، من أول هنا لحد هنا، برضه ظاهر اهي، ظاهر اهي. بعد كده بنتكلم مع مين؟ مع المنشار. طبعا ده محور، شرطة كبيرة كده ونقطة، ده محور مش دايرة أو مش جسم. هنا في دايرة صغيرة، المنشار قطعها نصين، يبقى النقطة دي كانت مختفية زي دي كده بالظبط، كانت مختفية زي دي كده. طبعا لما مشي فيها المنشار ظهرت، وهنا برضه مختفية مشي فيها المنشار إيه؟ ظهرت. واللحمية اللي على اليمين دي اللي هي دي اللي مشي فيها المنشار. يبقى أنت بالنسبة للجسم المتماسك زي كده بيبقى سهل تجيب الرأسي وسهل تجيب الايه؟ الجانبي، بتبقى عملية سهلة ما بتبقاش عملية صعبة. بتكرر نفس الجسم ده وتبدأ تهشر على زاوية 45. كده اتكلمنا دلوقتي قطاع رأسي كامل، واتكلمنا قطاع جنبي كامل، واتكلمنا على نصف قطاع. طبعا النهارده احنا بنتعلم أو حاجة اسمها التعريف بالقطاع. طبعا الخطوط زي ما انت شايف كده، شرطة كبيرة أهي وشرطة صغيرة، أو شرطتين صغيرين وشرطة كبيرة. ده معنى إن ده مستوى قاطع منشار. طبعا بتيجي تهشر بتهشر إيه؟ هنا كده الجسم نقط مختفي. طبعا مبيبقاش في نقط في الإيه؟ في التهشير. هنا بيعلمك بالنسبة للسنون 2H و HB، طبعا كل سنة بيبقى ليها استخدام. طبعا هنتكلم الحاجات دي إن شاء الله في المرات الجاية ونشرح القطاعات بالتفصيل. طبعا النهارده اتكلمنا على التعريف بالقطاع، قطاع رأسي، قطاع جنبي، نصف القطاع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.